النور او صباح النور. في اي وقت شفتي هذا رانا كنتحي وكنتسلم وكنصبح la soie الحرير. هذا الحرير هذا بحال عدد 100% كيكون الحرير 100%، زواقه جديده، شي زواقه ديالها بحال شكل ديال المروحيه، يعني فيها واحد الحلاوة زوينه. توب نازل طايح، soie حرير original، كتجي évasée على جوج جوج. المهم خلينا نشوفو ديك الزواقه، نشوفو الخدمة كي دايرة وعاد غندوزو للفصاله. الطول ديالها فيه 3 متر ونص على متر ونص، ها هي كتجي قفيطين وكتجي تكشيطه وكتجي جلابه كذلك. السلعة العالمي ملي كتكون شي وحده كيف كنقولوا انا ما كرهتش، ولكن تعرف كيفاش تخيطها. كلشي كيعرف يخيط، كلشي كيعرف يلبس، ولكن غير بالسن قليل اللي كيعرف يخيط وقليل اللي كيعرف يلبس. يعني انا ماشي كنقول واعر، ولكن كتاخذ الثوب. دليل على ذلك كنشوفها خيطاتها، يعني كتبان لي راه ما عرفاش تخيطها او الخياط. هذا سيدي الطول، هذا كيتسمى الطول. هاد الزواقه هذه راه كتجي في الجلاب، وهذه يعني كتجي واقفة معاك بحال هكا. ها السلعة العالمي. دابا هذا évasée العالمي. صافي ديرها من الصباح دوختني اصاحبي. هذه.